تعالوا شوفوا، تعالوا شوفوا سنود شلون حفظان كل اسماء العيلة. شفت هلا story بيغلي القلب. شو شو اسمه؟ شو اسمي انا؟ شو اسمي؟ خجل. شو اسمي؟ طيب يعني. شو اسم ماما؟ هثي. والاسم نانسي. الثاني؟ والاسم الثاني؟ شو اسمها اختك؟ شو اسمها اختك؟ عم يقلد ميرو. عمل إيه؟ انت شب ولا زلمة؟ انت زلمة، زلمة شو هي؟ انه حركة cute. انه هو ها؟ عم يفكر عادي ماما. انه عم تفكر. لا مو وقتها. الا بابا ريتشو. سوي كاكاو لا؟ إيع إيع اف شمي العام على حظي كل هاد ما بجي بقعد معك ولا أنا افضحك. هذا الفيديو احفظوا له يا ليكبر. الا بابا ريتشو. اشتهي اقرب عليه مرة ما يكون نافضه. بيبي عن كاكاو عامل. انت قديش عمرك ميرو؟ شو؟ قديش هاي؟ ميرو. ميرو four. four أو قديش أربعة؟ عمرك؟ four. 1 2 3 4. مو هيك، عندنا ثلاثة، 3. انت شو اسمك؟ انت شو اسمك؟ انت شو اسمك؟ شو اسمك؟ سنود. سنود، شو اسمك؟ نوت. النوت. بابا. هشا. هشو هشو هشو. عمتو، عمتو شو اسمها؟ كيف حالكم يا احبابنا؟ عمتو، عمتو شو اسمها؟ أتا. لا مو خالته، عمتو نور. قول عمتو نور. أتا نور. عمتو نور. عبد النور. ابو نص لسان صار. خدوه خدوه، خدرني عليه ما علي خدر. نسيت انا السوس. يا وين؟ اعطوني عدة سوس بسرعة، انتشروا. يلا يلا بسرعة. جينا جينا. يا عيني عليكم، شو طابخين اليوم هيك؟ شو طابخين؟ ليش ما خبرتوني؟ خبروني شو طابخين اليوم. انا والله امبارح بتعرفوا شو؟ عن جد رجعت بوقت متاخر على البيت، رجعت شي الساعة 3، فما كان الي حيل لا احط ستوريات ولا احكي ولا اعمل شيء ابدا. حاطين لي السوسات برا هدول، يعني شو هدول؟ انا حاسسهم مرضانين. لا لعبوا معك. لا لا ما له حيل هذا. لحظة، حاسسه مرضان. زينجو انا ما بعرف شو هو، بس ما إنه مزبوط. شوي لبرا. طلعيه جربي ورجيني. والله يا نانسي مرضان. زينجو. ليه حدا حبيبي. لا لا في شيء. الصبح عم يقولوا فاتحين لحالهم وطالعين، كيف؟ يا اخي تركيه شوي هون، مسخين الدنيا كلها بالبزر. طلعي شو عاملين. وليه رعني شرني. لعبوا خطي، هذا لازمه لعب. ها؟ وين رايح وين؟ مرضان، حاسه مرضان انا. زينجو. ها؟ هذا كسي. يقعد على الكرسي. جيبيه جيبيه لشوف. ديله مقطوش كمان. ديله في ديل، لا ديله كان طويل كتير. لا هذا ها؟ هو يي جناحه فيه دم. شو وين؟ جناحه فيه دم والله العظيم، قتلته. الله لا يسامحك، الله لا يسامح، ازليهم. الله لا يسامحه. افتحي له جناحه، جناحه اليسار لإله. ثواني ثواني. جناحه فيه دم. ما عم يخليني بس ثانية. لك لا. لا قرط لها اظفره. إيه. ورجيني جناحه. شوفه. جناحه فيه ضاربته. لك يا زينجو، لك كسر لي ظفري. ما فيه شيء نانسي، عزليهم، ناتفته نتف، قاتلته. عم تروح وتجي تضربه، بتروح مش شايفه انا. وليه؟ والله لخليه يطلقك، والله لجوزه عليكي والله. زينجو. لا بدي قرط لك اظفرك، شو عم تعملي؟ كسر لي اياه عن جد قرطه بلا مزح. شوف. ورجيني. يا قرط لها اظفرها، كسر لها الاظفر. العمل لو كسر لها اظفرها جوزها للمت عليه العالم. حبيبي. لا بتعرف انه يروح لو في حلقة كان نتره. ها؟ لا بخاف على العين انا بلا مزح. خذ هدها. اول شغله لازم بدي اخذهم هلا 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 فورا. من ارون بده برد، تمه بده برد، ما بصير هيك يكون طويل كل هالشي، ما بعود. بس ليه عم تضربه؟ ليه عم تضربه بنت الايش؟ يا حبيبي فعلا عندي. ليه عم تضربه؟ هاي النوعية على فكرة لا لا فيني، ما بدي، ناقصني. هي قرت لي اظفري كمان انا. ناسي منتوف امه طلعي. يا علي. الاولاد عم يشوف، عم يخبروني نازله فيه قتل. طلع طلع، هي طلع شو عم طلع، طلع شوف. لك لك لك، راح راح راح. عادي عادي. هي مانو قادر، مانو وقع. نانسي اجره. ها تعال تعال. كسرت اجره. دقيقة دقيقة شوي. لا لا. والله تعا زينجو، تعا تعا. بابا بده يصير. والله عادي. لوسي بده يصير. حبيبي قهرت عليه، الله لا يسامحه. صنقوحة. نانسي ضروري اكلها هي، ضروري اكلها والله، باكلها قسما بالله باكلها. ريشه ريشه تحت كله. وين نتفته؟ نتفه امه يفضح اختك. طلع ريشه هون كمان. الله يفضحك اكثر ما انك مفضوحه. هو زينكو باكل خوحة. رجع شوي، رجع شوي. الله ينتقم منك سرنوه. فيها شيء هي؟ ايه ما هي عم تقتله. طلعي ما فيها شيء هي. هي مربربة. ليك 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 ليك. طلع هو يا ليش؟ ما افجرها. تعي. هو ما قدران يتحرك يا جماعه، طلعوا عليه. طلع ولا بدها تجي. طلعوا عليه كيف ما قدران يتحرك، شايفينه؟ شوف شوف ما بتجي. بدها تروح لعنده الشرنه. طلعي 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 طلعي. ايش قد ايش قد سمينه ريتشو؟ مثل البغلة، لا تكون حامل. لا تعي. تاكل اكل بعيشة خلق. شوف شوف هذا. ما عاجبني زينجو. ايه وينها؟ ايه شو تطلع؟ ما هي قليلة بس زينجو. طلعوا كيف قاعد. اخذه على الدكتور. في شو اسمه نانسي، خليني انا على السوسات واخذه. إيه إيه. والله والله اكل قتل منه مفرق يعني قتلته. طلع نايم. يا لطيف. ساوي سوساتك يا حبيبي. ما عم تطلع هاي. شو ما عم تطلع؟ يا دخلت شو اسمه. والله انزعجت على زينجو. قالوا لي انا الاولاد انه عم لك تقتلوا. نسيت حط كربون. ها؟ قلت لهم ماما بيكونوا عم يلعبوا. شو عم تقتلوا؟ يخرب يعني بيتك مكسرته، بدي اخذه هلا عند الدكتور، بس انقع السوسات باخذه وبرجع. حرام حرام، الله لا يسامحه. لا مولود شو رفقا فينا. رفقا فينا. رفقا فيكم. العمى. ايوه ما بدك مي كمان؟ لا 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 حياتي. معقول؟ لا لا ما بروح فورا، اعطيني. هي حاج كبكب. وين عم كبكب؟ العمى هالمنظر هذا بذكرني بشغله، بضل هيك كل ما بعمل سوس بتذكر. دخلها. ما انا عم حط شوي شوي، ما بدي اعبي. ما بدي اعبي المطربان كله، خلص هدول بكفوا. هلا بنقعهم مزبوط انا هدول. بس يا ويلي منيح ما بشرب سوس انا. عن جد. وصيت على اغراض الطبخ حبيبي؟ ها؟ وصيت يا روحي؟ وصيت لكن؟ برافو. برافو. وصيت. اليوم الطبخة علي. ننوش هي المختارة وهي المزبطة كل شيء. والله صرنا زمان ما طبخنا عن جد. انت حاسس بدنا كمان شوية سوس. إيه انت كمان يا تخو يا اكثر مخه. شو بقى اقتصادي وبلش يخلق، قربنا لاخر رمضان افلسنا. يا علي كيف قاعد بالزاوية. لعنة امه على ابوه، ما خلت له شيء. على فكرة ريتشو بس برمضان بيعمل سوس، موجود السوس هو بكل العالم السوس والتمر هندي كلهم برمضان بيعملوا. مغبشة الكاميرا ولا انا هيك شايف؟ لا جو حبيب ورانا مدري الغبرة كأنه عامل. ما جاي غبرة السوس. okay يا عيني عليكم يا عيني. بدنا يسلم ايديك حبيبي، متبعها شكلك ما شفت اني لبست انا العقد. مين قال لك ما شفت؟ شفته وليش ما حكيت؟ على الاول قلت لها ايه ما شفت، على الحالتين ماني خلصان. اذا قلت لها ايه والله ما انتبهت، ليش ما اعطيتني رايك؟ واذا شفته وما اعطيت، لا. روحي من هون، طفي طفي، روحي من هون، اروح اخذ زينجو اخليه اشوف ايش بو. okay.